بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. صلى الله العظيم رب العرش العظيم بأسمائه الحسنى وصفاته العلى إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا مغفرة كاملة وتامة. صلى الله أن يجعل هذا المجلس موجب للرحمة والمغفرة والرضوان. حديثي معكم بحول الله وقوته وفضله ونعمته تعليقات على آيات في سورة الأعراف. طبعا هو حوار، هذه الآيات الكريمات ذكرها الله في سورة الأعراف، وهو حوار بين أهل النار في النار، وحوار بين أهل الجنة في الجنة، وحوار أيضا بين أهل الجنة والنار. ونسأل الله لنا ولكم حسن الختام. أما الحوار الأول، إذا دخل أهل النار أسأل الله أن يحمينا وإياكم منها، إذا دخلوا النار وتكاملوا دخولهم فيها، يقول الله: حتى إذا اداركوا فيها، أي تلاحق بعضهم ببعض واجتمعوا في النار. الضعفاء في النار يطلبون من الله إن الله يعاقب أئمة الكفر وأئمة الضلال عذابا فوق عذابهم. يقول الله سبحانه وتعالى: ونادى، يقول: وقالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء، اللي هم رؤساء الكفر وأئمة الشر، هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار، زيدهم عذاب فوق العذاب. فالله رد عليهم بماذا؟ قال: لكل ضعف، سواء كنت تابع سواء كنت متبوع، لكل واحد منكم ضعف، لأن الضعيف هذا لا يعفيه عن اتباع الباطل لكونه ضعيف. فالله سبحانه وتعالى قد بين الحق وأقام الحجة على الكل، على الصغير والكبير وجميع البشر، وما يهلك على الله إلا هالك. فالله سبحانه وتعالى قال: لكل واحد منكم ضعف، سواء كنتم أتباعا، سواء كنتم متبوعين، سواء كنتم قادة في الشر، سواء كنتم أتباع في الشر، أيا كان حالكم، فالله سبحانه وتعالى جعل لكل واحد منهم ضعف من العذاب، ونسأل الله العافية. طبعا لنا وقفة حول دخول النار، أنا ذكرتها في الأسبوع الماضي. بالنسبة أيها الكرام، لأن في واحد قال: يا جماعة الله سبحانه وتعالى كريم، من مات وهو يشهد أن لا إله إلا الله، وقال لا إله إلا الله خالصا من قلبه، دخل الجنة. صادق، لكنها مقيدة بقيود، ما هو كل من قال لا إله إلا الله. في ناس يحملون البطاقة يوم القيامة، يحملون لا إله إلا الله ويدخلون النار، وبعدين يخرجون وهم يحملون البطاقة هذه لا إله إلا الله محمد رسول الله. ليش؟ عندهم شرك وعندهم معاصي. لأن سبحان الله أيها الكرام، الله جعل لنا 10 مطهرات من الدنيا، منها التوبة، الاستغفار، المصائب، المشاكل اللي تحصل لك، عذاب القبر، أهوال القيامة، إلى أن توصل إلى الصراط، ولا زالت معك ذنوبك تدخل النار. فانقسم الناس في عصاة الموحدين 3 أقسام: الخوارج، الأباضية، لأن عندهم قواعد 5، القاعدة منها أن العاصي يدخل النار، أي واحد يعصى الله يدخل النار. وإيش سبب ضلالهم؟ يؤمنون ببعض الكتاب ويكفرون ببعض، ما أخذ الكل. وأهل الجنة وأهل السنة والجماعة آمنوا بالترغيب وآمنوا بالترهيب. يعني مثلا اللي يأكلون أموال الأيتام، إحنا ما نقرأ أن اللي يأكل أموال الأيتام في القرآن إنه سيصلى نار جهنم، سيدخل النار. طيب هذا ما هو عاصي. اللي يأكلون الربا، ما هو قال أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون؟ طيب في آيات وعيد، فين توديها؟ خصوصا ذولا اللي يقولون الله كريم. يا رجال،
اللي هم الطائفة الثانية المرجئة، اللي يقول الله كريم لا يصلي ولا يصوم ولا يخاف الله ولا يتقيه، وكل ما قيل يا عبد الله قال يا رجال أنتم لا تقنطون الناس، الله كريم الله غفور رحيم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم، هو كما تطمع في رحمته أيضا تخاف من سطوته. فهم سبحان الله والكرام، هذا أخذوا بالترغيب المرجئة، وهذا أخذوا بالترهيب آيات الوعيد، وهذا أخذوا بآيات إيش الرجاء، فهلكوا، يؤمنون ببعض الكتاب ويكفرون ببعض، فسبب ضلالهم. أهل السنة والجماعة قالوا لا، نؤمن بالجميع، ما نؤمن ببعض الكتاب ونكفر ببعض. بالنسبة لعصاة الموحدين هم تحت مشيئة الله، ولذلك نقول في الحديث، وهذا في صحيح مسلم، قال وأما أهل النار الذين هم أهلها اللي هم الكفار فلا يموتون فيها ولا يحيون. لا هم ميت، ما يقول في سورة الأعلى ثم لا يموت فيها ولا يحيا، يصل النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا، هذا للكفار. طيب العصاة هذا لا يموتون في النار، يموتون في النار كما في الحديث، يصلون إلى درجة الفحم، يتفحم في النار، ثم الله إذا أذن في الشفاعة يخرجون من النار. وقد يمكث الواحد مثلا 1000 سنة، لأن في واحد يدعو في النار 1000 سنة وما يجيبها الله إلا بعد 1000 سنة. نسأل الله العظيم، والله الواحد لو يقول 10 سنوات سجن كارثة، ولا مؤبد سجن وهو مرتاح ما فيه لا نار ولا شيء، فما بالك واحد في نار جهنم لا يموت فيها ولا يحيا، والآخر العصاة يموت فيها، يموتون لأن يصلون إلى درجة الفحم. إذا أذن الله لهم في الشفاعة يلقون في أنهار الجنة، هذا لعصاة الموحدين بعد ما طهروا في النار. فإذا ألقوا في أنهار الجنة ينبتون فيها مثل ما تنبت الحبة في حمأ السيل، نسأل الله العظيم العافية. وفي نفس الحديث أو يرش عليهم من أنهار الجنة، إذا رش عليهم من الماء هذا ينبتون. فدخول النار هذا بالنسبة للمحاورة هذا بين رؤساء الشر وأتباعهم، طبعا شوفوا يا جماعة، هم في النار يتلاعنون ويسب بعضهم بعض ويدعو بعضهم على بعض، يا رب هؤلاء اللي يضلون زدهم عذاب لعنة الله عليكم. قال ويلعن بعضكم بعضا. تخيل انك في مكان مجلس بس تسمع الناس يتساببون ويتلاعنون ويتقابحون، كيف يكون مجلس؟ تضايق، يجيك كذا تضايق ولو ما ينالك لا سب ولا لعن ولا شيء. فهذول في النار على العذاب عذاب نفسي، يدعو بعضهم على بعض ويلعن بعضهم على بعض، ومتباغضين ومتكارهين، في جو صعب جدا، نسأل الله العظيم العافية. هذا الحوار الأول. الحوار الثاني، ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار. أصحاب الجنة في الجنة ينادون أهل النار، والسؤال ليش ينادونهم؟ ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا. ليش قالوا لهم الكلام هذا؟ لأنهم كانوا يقولون في الدنيا هذه الجنة والنار والبعث والحساب هذا كذب وما هو صحيح، وما فيه لا بعث ولا فيه جنة، ولا كانوا يكذبون في الدنيا. وهنا في الآخرة بيقرون، لأنهم الآن لما يسألونهم بيقرون بالكلام اللي ينكرونه، لأنه توبيخ لهم، توبيخ يعني جاك كلامنا قال والله أنك صدقت. لكن حتى أبو إبراهيم عليه السلام يوم القيامة يتحول يوم القيامة إلى ذيخ، كما في الحديث معروف الذيخ شو؟ الذيخ، أيوة، يتحول أبو إبراهيم إلى ذيخ ويساق للنار. هو بعد قبل ما يتحول إلى كلب يقول لإبراهيم أنا اليوم أطيعك ولا أعصاك أبد، لكنه بعد إيش؟ تأخرت. كان في الدنيا يقول كان في الدنيا يقول يا إبراهيم لئن لم تنتهي لأرجمنك واهجرني مليا. قال يا أبتي لا تتبع الشيطان، لا تعبد الشيطان، لا، قال اهجرني ابتعد عني، لكنه يوم القيامة يطيعه
لكنه ما ينفع. فسبحان الله، يقول الآن بالنسبة للمشهد هذا: وسيق الذين أهل الجنة إلى الجنة زمرا، جماعات متفرقة بحسب أعمالهم يساقون إلى الجنة زمر، حتى إذا تكامل دخول أهل الجنة في الجنة، تكامل دخولهم واستقروا فيها ورأوا ما فيها من النعيم، الخيام والأسواق والحور والدور والأنهار والفواكه والخيرات والبركات التي لا تخطر للإنسان على بال. والله يا جماعة من قبل يومين جايبين يقول لك: لو أنك يعني قيل لك اطلب ما تشاء، يعني في الدنيا، يقول له عرض عليك ويطلب ما شاء، اللي يقول يطلب مليون، واللي يقول يطلب فلوس، واللي يطلب زوجة. فسبحان الله في الجنة تجي سحابة، الجنة فيها سحابة، السحابة هذه تخاطب أهل الجنة تقول: ماذا تريدون أن أمطركم؟ فيقول أحد الصالحين: والله لأن أدركني ذلك الوقت لا أقول أمطري علينا جواري حسان، جواري نساء جميلات، أمطري علينا. السحابة تخاطب أهل الجنة تقول لهم: إيش تريدون أن أمطركم؟ إيش تبغون؟ أي شيء تمطرهم السحابة، هذا الجنة. فهم في الجنة في الجو هذا العظيم مستبشرين وفرحين، ينادون أهل النار: يا أهل النار، هل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا: نعم. اعتراف متأخر. تراهم في الدنيا لو قيل لهم الكلام هذا قالوا لا، وما يقول الله: وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم. كانوا في الدنيا يجحدون، هم يعرفونهم على باطل، وبدا لهم ما كانوا يخفون من قبل، هم يعرفون الحق ويكابرون. وجاء الوقت جاءكم هل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا: نعم. نعم. ترى نبينا محمد وقف على قليب بدر، يوم بدر، لما قتل 70 من سراة قريش، منهم أبو جهل، وناداهم. طبعا هم جيفوا، طبعا المعركة جلست أيام، ونقلوهم في القليب، قد انتفخوا وقد جيفوا، قد لهم رائحة كريهة. فلما رموهم في القليب البير، قالوا لا، ناداهم الرسول: يا عمرو بن هشام، هو أبو جهل، يا عمرو بن هشام، يا عتبة بن ربيعة، يا شيبة بن ربيعة، يا فلان يا فلان، ناداهم واحد واحد: هل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ فإني قد وجدت ما وعد، هذا في الدنيا ترى، فإني قد وجدت ما وعدني رب. قال عمر: يا رسول الله، كيف تنادي ناس قد جيفوا قد ماتوا؟ قالوا: والله ما هم بأسمع مما أقول منكم. هم يسمعون أكثر مما تسمعون، يسمعون الكلام هذا، يسمعون. وهذا توبيخ، لما تجي الواحد قد هو في مشكلة وقد حذرته، جاك كلامي، جاك الكلام، ماني قد قلتك يا ابن الحلال، جاك الكلام، قال جاني، لكن خلها على الله. هم يقولون خلها على الله، هي كذا. هم يوم القيامة: هل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا: نعم. فاعترفوا بعد الإنكار. طبعا سبحان الله يا إخوان، ينادي المنادي: اللعنة الله على الظالمين، اللعنة الله على الظالمين. الظالمين هنا الكفار، ووصفهم بعدها بثلاث صفات فوق الكفر. قال: اللعنة الله على الظالمين، لعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا: نعم. فأذن مؤذن بينهم: اللعنة الله على الظالمين، لعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا
وهم بالآخرة كافرون. كانوا كفار وفوق الكفر صادين عن سبيل الله، عن طاعة الله، واقفين في الطريق زي ما وقفوا للطفل الدوسي قالوا هذا محمد ساحر، هذا فيه هذا فيه، قال ما زالوا بي حذروني من محمد حتى حطيت القطن الكرسف، حطيت القطن في أذني. قالوا بعدين لما طفت وأنا أطوف قلت طيب وأنا ليش ألغي عقلي؟ أنا رجل شاعر وعاقل وأميز بين الخير والشر، ليش أحط الأذن؟ قال شليت القطن هذا ورحت إلى محمد وقلت اقرأ علي اللي عندك. قال قرأ عليه فأسلم. عرف مع عقل، عرف الكلام هذا اللي يسمع ما هو كلام بشر. القرآن هذا اللي تسمعه ما حد يستطيع يأتي بمثله لو يجتمع البشر كلهم، حتى النبي عليه الصلاة والسلام مع فصاحته وبلاغته ما يستطيع يأتي بمثل القرآن هذا، ما أحد، لا نبي ولا ملك ولا حد يجيب زي الكلام هذا. القرآن بلاغته ونظمه ومعجز في لفظه، معجز في معناه، وهم واقفين في الطريق في سبيل الله ويبغونها عوج، يبغون الباطل ويبغون الشر وما يبغون الحق. وهم بالآخرة كافرون. هذه جرائمهم. ليش اللي لعنة هذه عليهم؟ للجرائم هذه، الكفر والصد، ويبغون الباطل ويكفرون بيوم القيامة. طيب الحوار الثاني الثالث الأعراف، وبينهما حجاب. بين إيش؟ بين الجنة والنار فاصل، بينهما حجاب أي فاصل، والفاصل هذا مرتفع بين الجنة والنار. طبعا إحنا ثلاثة أقسام يوم القيامة، خصوصا المؤمنين سواء كانوا عصاة سواء كانوا متقين. فيه مؤمن لما وزن عند الميزان غلب خيره شره، حسناته غلبت سيئاته، فمن زادت حسناته على سيئاته كما في الحديث ولو بزوانه، شيء يسير من الخير زاد على سيئاتك تدخل الجنة. بالنسبة للكفار ما عندهم حسنات توزن، ما في كلها سيئات، لأن عندهم مانع الكفر. أي واحد يكفر بأركان الإيمان الستة أو يختل عنده ركن واحد منها ما يقبل منه عمل ولو يعمل أعمال الثقلين كلها، لأن الشرط عندها الإيمان. لا قال أول شرط كما سمعتم الإمام يقرأ آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله. هذا أول ركن. إذا ما في إيمان بالله ورسله وكتبه واليوم الآخر وبالقدر الأركان الستة ذي أي عمل ما ينفع. فسبحان الله أيها الكرام، اللي يغلب خير شره يدخل الجنة. القسم الثاني من زادت سيئاته على حسناته ولو بزوانه يدخل النار إلا أن يغفر الله له. اللي يزيد سيئة واحدة بس يدخل النار إلا أن يغفر الله له. إذا الله سبحانه طبعا تروا أي واحد تتساوى يعني حسناته وسيئاته تجي متقاربة من بعض، ترى هذا قليل الخير، لأن عندك 10 حسنات تكتب عليك سيئة، بس هذا في أقل معدل، بس 10 حسنات وفي 700 وفي مضاعفة في الحسنات. إذا جاءت الحسنات قريبة من السيئات معناه إيش؟ عنده شر كثير. فإذا زادت السيئات ولو بشيء يسير معناه إنه إيش؟ كثير الشر، شر كثير. الآن أصحاب الأعراف هذولا هم اللي استوت حسناتهم وسيئاتهم، لا زوانة ولا زوانة، سيئاتهم حسناتهم مستوية، وهم الآن على الفاصل، على الحجاب هذا اللي بين الجنة والنار. والوقوف على المكان هذا ترى صعب جدا، ترى عقوبة. لأن تعرفوا الواحد اللي في الانتظار، لو أنك جالس في المطار، بس في المطار تنتظر بس انتظار، شوف كم يجيك من القلق، قلقان قلق، نسأل الله العظيم. والقلق هذا ترى عذاب. وهم وضعوا على الفاصل هذا تطهير لهم، فوضعوا على الفاصل هذا يشرف على الجنة ويشرف على النار، يشوفون ذولا ويشوفون ذولا.
يقول الله: وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم. يعرفون سيما أهل النار وسيما أهل الجنة. أهل الجنة بيض الوجوه، سيماهم واضحة، يعرفونهم لأنهم في مكان مرتفع. شوفون أهل الجنة بيض الوجوه، ما يقول يوم تبيض وجوه وتسود إيش وجوه، وجوههم بيض. فإذا رأوهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم، يسلمون عليهم ويهنئونهم بسلامة الوصول وبالدخول في الجنة. أن سلام عليكم لم يدخلوها. الضمير هنا يعود على أصحاب الأعراف، هذا قدم داخل الجنة أصلا، لم يدخلوها منهم أصحاب الأعراف. أهل الجنة قد دخلوا، لم يدخلوها وهم يطمعون. وهم هذول اللي الأعراف يطمعون في الدخول، يطمعون في دخول الجنة، وهم على الجبل هذا المكان المرتفع قلقانين. طبعا هم ما يبغون يطالعون لأهل النار لأنها مناظر مفزعة ومفجعة. بس انت لو تشوف واحد بس يحترق كذا ولا يدخل كذا ترى يجي قلق، فهم ما يبغون يطالعون لأهل النار. يقول الله: وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار. إذا صرفت أبصارهم جهة أهل النار هذا يدل على أنها تصرف بغير اختيارهم، تصرف وجوههم إلى أهل النار علشان يشوفونهم. فإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. طبعا الدعاء هناك لعلمكم الدعاء والرجاء ما ينفع، ما ينفع. هناك ما عاد في عمل، هناك ترجوه ما ينفع. هناك السبب في ذلك أيها الكرام اللي بيدخلهم إن فيه بطاقة تحت العرش مكتوب فيها إن رحمة الله سبقت غضبه. هم يدخلون بالبطاقة دي، بس هم الآن يدعون وهم في الوقوف هذا هم الله يعاقبهم على السيئات اللي هم اقترفوها. فجلسوا والله أعلم كم يمكثون في المدة هذه اللي هم فيها، الله أعلم كم تكون، ما هي بسيطة. فإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين اللي هم الكافرين، ألا لعنة الله على الظالمين. ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. هذا الحوار الأول في الأعراف. الحوار الثاني في أصحاب الأعراف. هم ماذا قالوا؟ ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم. كانوا يعرفونهم في الدنيا أصحاب شارة وجاه وجموع، ورؤوهم في النار. يا أبو فلان، ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بإيش؟ بسيماهم. قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. ما نفعكم لا جاهكم ولا أتباعكم ولا ما كنتم فيه في الدنيا. ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. طبعا هم بيردون عليهم، ذولا اللي في النار بيردون عليهم: أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة. الخطاب هنا اختلف فيه، هل هو أصحاب الأعراف يقولون لهذولا لأصحاب النار أهؤلاء الضعفاء، لأنهم يسمون المؤمن درويش وضعيف، أي واحد مؤمن يسمونه ضعيف، ما يعرف ضعيف مساكين، ويقولون عن الكلمات هذه اللي تدل على إيش؟ على الحط من قدرهم. فكانوا يقول هؤلاء أقسمتم لا ينالهم الله برحمة. كان يقول والله هذا لما يدخلون الجنة، واللي أعطانا في الدنيا يعطينا في الآخرة. وكانوا يقولون مستحيل، يقول لو كان خير، لو كان هذا الخير اللي هو الإسلام خير ما سبقونا له هذا الضعفاء، هذا الضعوف، هذا الضعوف، هذا ما يسبقونا له. لو أنه خير كما سبقونا إليه. براحتكم والله يا جماعة، ما عندنا من الخير
هو من الله. أي واحد فينا ما عنده من خير هو من الله. كما قال ابن تيمية في القصيدة الجميلة، يقول: أنا المسيكين في مجموع حالاتي، أنا الظلوم لنفسي وهي ظالمتي، وما يأتينا من خير فمن عنده يأتي. ما يأتينا من خير فهو من الله. هو الخير اللي فينا هو من الله، والشر اللي فينا هو من أنفسنا. وما يقولون ما أصابك من سيئة فمن نفسك. فسبحان الله أيها الكرام، هؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة. هذا إذا كان الخطاب أصحاب الأعراف يخاطبون أهل النار. وقيل إنهم الملائكة يقولون لأصحاب النار ذول المتكبرين، لأنهم كانوا يردون على أصحاب الأعراف، قالوا: والله أنتم الحقونا، والله أنكم ستأتون معنا. فترد عليهم الملائكة: أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة. كانوا يقولون: والله ما تنالكم رحمة الله. منهم هذا المستكبرين اللي في النار، كانوا يقولون لأصحاب الأعراف: والله ما تنالكم رحمة الله. فترد عليهم الملائكة: أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. طبعا بنقف عند هذا القدر. باقي نداء واحد اللي هو نداء أهل النار، لكنه طويل، وأنا باقي عندنا ارتباط هناك في أحد رفيدة. بنقف عند هذا القدر. وهذا الحوار العجيب فيه يا جماعة، تروا ما قد حصل. هذا علم غيب. شفتوا الحوار هذا؟ محاورة بين أهل النار في النار، وأهل الجنة وأهل النار، والأعراف ذولا، تروا ما قد حصل باقي. والله أخبرنا به لأنه يعلم ما كان قبل ما يكون، وعلمنا بالحوار هذا اللي بيحصل وما قد جاء، ما قد حصل. ترى ما قد حصل، والحوار هذا الله نقله لنا، وسيأتي يوم من الأيام يكون الحوار هذا واقع بين الجنة والنار، وأهل النار في النار، وأهل الجنة وأهل النار هم يتحاورون الحوار هذا. وأسأل الله يعافينا يا إخوان، الله يعافينا ولا يبتلينا، الله يرحمنا ولا يضلنا، الله يسترنا ولا يفضحنا، الله يزيدنا وإياكم ولا ينقصنا. اللهم سامحنا ولا تؤاخذنا، وعافنا ولا تبتلينا، اللهم اهدنا ولا تضلنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك وأنت الكريم الذي لا أكرم منه، والرحيم الذي لا أرحم منه، والعظيم الذي لا أعظم منه، يا أرأف من ملك، يا أجود من أعطى، يا أكرم من سئل، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام. نسألك بأننا نشهد بأنك أنت الله، لك الحمد لا إله إلا أنت. نسألك في هذه الساعة المباركة لنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولوالدينا وأزواج ذرياتنا وأزواج ذرياتنا وذرياتهم وإخواننا وأخواتنا يا رب العالمين، وجميع المسلمين. نسألك لنا ولهم جميعا رحمة من عندك، رحمة من عندك، رحمة من عندك يا ذا الجلال والإكرام. هب لنا رحمة من عندك تؤمننا وإياهم من كل ما نخاف في الدنيا وفي الآخرة. اللهم هب لنا ولهم رحمة من عندك تعطينا بها جميع ما نرجوه في الدنيا وفي الآخرة. اللهم هب لنا رحمة من عندك تكفينا وإياهم كل هول دون الجنة. اللهم إنا نسألك أن تهب لنا رحمة من عندك تهدي بها قلوبنا نحن وإياهم يا رب العالمين، وتشرح بها صدورنا، تيسر بها أمورنا، تغفر بها ذنوبنا، تستر بها عيوبنا، تدخلنا بها الجنة، تنجينا بها من النار، وتوجب لنا بها حسن الخاتمة. اللهم اختم لنا بخير، ارفع عنا وعن جميع المسلمين كل عذاب، كل بلاء، كل وباء. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.